بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء وبنات طلاب الصف الأول الإعدادي، النهارده إن شاء الله هنراجع مراجعة سريعة على سؤال الخريطة. عندي 7 قارات، 3 منهم اسمهم قارات العالم القديم، و4 اسمهم قارات العالم الحديث. قارات العالم القديم آسيا وأفريقيا وأوروبا، قارات العالم الحديث أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية وأستراليا والقارة القطبية الجنوبية. أكبر قارة عندي قارة آسيا، وأصغر قارة عندي قارة أستراليا. ده بالنسبة للقارات. بالنسبة للمحيطات عندي 5 محيطات. المحيط الهادي في الشرق وفي الغرب اسمه المحيط الهادي، أكبر المحيطات هو المحيط الهادي. ثاني محيط بالترتيب اسمه المحيط الأطلنطي. ثالث محيط المحيط الهندي. رابع محيط اسمه المحيط المتجمد الجنوبي. خامس محيط اسمه المحيط القطبي الشمالي. أكبر المحيطات المحيط الهادي، وأصغر المحيطات المحيط القطبي الشمالي. ده بالنسبة للقارات والمحيطات. بالنسبة لدوائر العرض الرئيسية عندي دائرة الاستواء بتقسم الكرة الأرضية إلى شمالا وجنوبا، دائرة الاستواء رقمها 0، وعندي مدار السرطان 23.5 شمالا، وعندي 66.5 شمال اسمها الدائرة القطبية الشمالية. عندي في نصف الكرة الأرضية الجنوبي مدار اسمه مدار الجدي على 23.5 جنوبا، وعندي الدائرة القطبية الجنوبية 66.5 جنوبا. عندي خط طول رئيسي اسمه خط جرينتش بيقسم الكرة الأرضية إلى شرقا وغربا. ده بالنسبة لدوائر العرض وخطوط الطول. بالنسبة للجبال على الخريطة عندي جبال اسمها جبال الهيمالايا في قارة آسيا، وعندي جبال اسمها جبال الألب في قارة أوروبا، وعندي جبال اسمها جبال البحر الأحمر في قارة أفريقيا، وعندي جبال اسمها جبال الإنديز في قارة أمريكا الجنوبية. ده بالنسبة للجبال. بالنسبة للهضاب عندي هضبة اسمها هضبة أثيوبيا، ودي هضبة بركانية، وهضبة اسمها هضبة اليمن، هضبة أثيوبيا وهضبة اليمن. عندي جزر اسمها جزر هاواي في المحيط الهادي، في جزر اسمها جزر هاواي، دي جزر بركانية. عندي كمان بحيرات في أمريكا الشمالية اسمها البحيرات العظمى. ده بالنسبة للتضاريس على خريطة العالم بالنسبة لسنة أولى إعدادي. يبقى الجبال والهضاب والبحيرات العظمى وجزر هاواي. بالنسبة للبحار عندي أكبر بحر مغلق في العالم اسمه بحر قزوين، وده موجود في قارة آسيا. أكبر بحر مغلق في العالم اسمه بحر قزوين، من أمثلة البحار المغلقة بحر قزوين في قارة آسيا. وعندي من البحار الخارجية بحر اسمه بحر الصين، من البحار الخارجية اللي بيتصل بالمحيط بفتحة واسعة. وعندي من البحار الداخلية البحر الأحمر والبحر المتوسط اللي بيتصل بالمحيط بفتحة ضيقة. يبقى لو قال لي من أمثلة البحار الداخلية البحر الأحمر، من أمثلة البحار المغلقة بحر قزوين، من أمثلة البحار الخارجية بحر الصين. وبكده نبقى راجعنا مراجعة سريعة على سؤال الخريطة، ومع الأسطورة مشكلة الدراسات الاجتماعية محلولة.